شلونكم شباب؟ قبل ما ابدي الفيديو والشرح هاي، الامانة الروابط والطريقة اخذتها من واحد اسباني. هذا الاسباني يمكن قبل يومين شفتها، اني قلت لكم ارفعها بالليل، ما اكو مكان يعني اصور، فهسه صار لي المجال راح اصور. يعني هسه شلون كل ما تحتاجه على مود تقدر تلعب GTA San Andreas online ال Android، لعبة اخر اصدار، اصدار هو اخر اصدار 1.08، هذا اخر اصدار اللعبة. وبرنامج هذا فك الضغط، والملفات راح اخلي لك اياهن. الروابط طبعا هو كان مرفوع على ميجا، وهذا الولد الاسباني كان رافع على الميجا، انا رفعتها على ال MediaFire. هسه كل ما تسوي تروح على برنامج فك الضغط على Android OBB، ملف اللعبة، ضغطة طويلة تدوس على قص. بعد ما دست قص تطلع منه هنا تلصقه. الخطوة الثانية تروح على شنو؟ نروح على اللعبة تحذفها، اي APK عندك كنت مثبته تحذفه، لازم تحذفه. النوب هسه نروح على الرابط راح اخليك اياه تحمله. شوف انت بيا ملف راح يتحمل عندك. هذا هنا حملته شلون ما قلت قبل. عندك هاي الشروحات سامب، هذا شروحات سام GTA San Andreas Android، دوس عليه ضغطة واحدة وتدوس استخراج. هنا ننتظر، حجمه صغير كلش 16 ميجا يمكن. راح يطلع لك هذا النوب الملف، نوب تدخل عليه راح تلقي مجلدين. مجلد الاول طب احنا اول مرة نختار اول مجلد هذا ال APK، تدخل عليه تثبته، تثبت هذا ال APK، دوس عليه وحدة، دوسة وحدة، والنوب دوس على كلمة فتح. هسه تثبيت. كلمة تثبيت تدوس على كلمة تم. نرجع هسه، نرجع على مجلد Android، ملف اللعبة هذا سوينا له قص. ترد مرة لخ تضغط عليه ضغطة طويلة كلمة قص، ترجعه إلى مجلد ال OBB. هيجي كمل عندنا. هسه ما ظلت إلا خطوة صغيرة نقدر نلعب اونلاين. شلون ما قلت لازم اصدار اللعبة اخر اصدار، ولازم عندك انترنت. هسه تدخل بس هنا راح اشوفك. شوف هسه بدون نت، انا ما عالق نت. هسه ما راح تشتغل عند اللعبة لان ما ضاف ذاك الملف الاخر. دسنا offline، لازم تدخل على اللعبة على مود يصير بال data عندنا ملف اللعبة، عم نقدر ننقل ذاك الملف. تدخل شباب طلعني هسه. ليش؟ انت لازم تدخل هنا ويطلعك على مود ينشئ لنا الملف بال data، ملف لعبة يصير عندنا بال data. نرجع على برنامج فك الضغط، نرجع على مكان تحميل، قلنا الملفات اللي اعطيتك اياها هذا هنا. هسه ثاني ملف هذا اللي اسمه سامب بالانجليزي، دوس عليه ضغطة طويلة، تسوي له نسخ او قص نفس الشي. تروح على Android data نوب. هسه هذا صار عندنا هذا ملف اللعبة Rockstar Game، تدخل عليه نوب على file، نوب هنا تسوي له لصق. هسه راح شنو كل ما تسوي تشغل الانترنت، ندخل على اللعبة ثواني جنت، تدخل على اللعبة. هسه راح تشوفون شلون. هسه نتأكدها كلمة offline ما يحتاج حساب، start game. مهما تشوفون شباب. Oh, you real hard, huh? نتأكد من اونلاين ولا لا، عشان ذول من نزلوا راح اطفي النت على مود نتأكد. ذولاك عشان جاي شلون يتعاركون. هسه راح اطفي النت على مود نتأكد هاي اونلاين لو لا. مثل ما تشوفون شباب، يوقفون هيك من تطفي النت. هذا دليل على شنو؟ انها اونلاين، يعني مو mod ولا حزمة، هذا دليل اونلاين. هسه وقفوا لان طفيت النت، وقف. هيك يصير عندك من تطفي النت. نتمنى ان تدعمونا. شوف هسه شلون ما تشوف كلها وقفت، وقفوا. ما يفصل، هو يخرجك من اللعبة نفس باقي اللعبة شلون بالحاسبة، وها هو هيك مسوي معدل عليه.